صحة شريبتكم الناس الكل، مرحبا بكم في عدد جديد من برنامج قهوة أونلاين. أنا سعيد جدا بالحق باستضافة فنانة مبدعة اكتشفناها سنة من خلال زوز أدوار مهمة. دور وعد في مسلسل ناجح بأتم معنى الكلمة، مسلسل الحرقة، ودور مريم من خلال مسلسل أولاد الغول. سعيد برشا باستضافة الفنانة الشابة ياسمين بوعبيد. صحة شريبتك. صحة شريبتك. شنو أحوالك؟ سافا؟ عسلامة سافا تخي تخي بيان، يعيشك ونشكرك على الاستضافة. ميرسي بوكو، ان شاء الله مبروك ساعة نجاح المسلسل، نجاح الحلقة، ونجاح دورك زاد ياسمين. عايشك. ايه. هات نبداو نحكيو بالحلقة ياسمين. هاي كيفاش كانت المشاركة نتاعك في المسلسل هذا؟ كيفاش جات في إطار كاستينج؟ شنو هو بالضبط؟ باهي انا دونك الحرقة هو كان معناتها بدينا نصوروا فيه في 2020، وانا وقتها كنت في لندن جانفي هكاكا، وبعث لي ميساج بروميير اسيستون يوسف وسليتي خدمت معاه قبل في دوتر بروجي. دونك هذاك علاش هو يعرفني، ومعناتها يعرفني اللي نحكي برشا لغات وكل. دونك وقتها كلمني، اما كلمني على ان اوتر رول، مش دور وعد، غول واحد اخر اللي هو كان معناها السيناريو كيفاش كان مكتوب. انا باش نمثل دور نتاع بنت سي احمد الحفيان اللي هو كان باش يخدم معنا، باش يبدا معنا في التورناج، ومن بعد مالوروزمون بالكورونا باللي صار بالكوفيد ما نجمش يجينا، وحتى نحن وقفنا التورناج. مي ديجا انا كي مشيت باش نعدي الكاستينغ للرول هذاك اللي هي كانت سابرينا جوستومون. وقتها سلا صعب سليتي معناتها من بعد ما شاف السي في نتاعي وبعد ما شاف لي زيكسبيريونس، وحتى انا بعثت له الماتيريال نتاعي على خاطر عندي حاجه اسمها شوريل اللي هي معناتها فيديو فيها الماتيريال نتاعي الكل نتاع اللي خدمته جوسكا ماتنون. وبعد ما شاف هذا الكل قال لي الحقيقه ياسمين معناها نحبك تقرا معناتها الرول نتاع وعد، على خاطر انا نشوفك فيه اكثر من سابرينا. وبون من الاول معناتها جو تو كاش با اللي سابرينا كان معناتها رول سكوندير. دونك انا ديجا خدمت معناها عملت مسلسل قبل القضيه 460 كوم رول سكوندير. دونك اللي معناتها من الاول قلت محليه البروجي وياسر فرحانه اللي باش نخدم فيه، اما قلت بون معناها حاجه سافا نجم نعرف كيفاش معناها يلزمني نخدم وكل، وما عنديش برشا بريسيون عرفت. من بعد كي قال لي معناها راهو رول برينسيبال هذا ما نحكي لكش، وليت مش نرعش، ما كان لي معناتها بديت نحس اللي فوالا باش نظهر في التلفزاج، زعما شنو باش يقولوا العباد، اسكو بالرسمي معناها باش نجم نخدم كيما لازم، اسكو معناتها خاطر فما دي سيكونس صعاب برشا. سامحني، فما دي سيكونس صعاب برشا في الدور هذا، وسي سور معناها اللي تفرج في الحلقه شايفهم معناها سورتو سيكونس وين هي تلقى معناتها الدوسيي نتاع اخوها وكل. دونك انا نقرا في السيناريو ونقول معناها حاجات اللي انا عمري ما عملتهم قبل، فهمت. حتى نسريس معناها السيكونس وين هي تلقى معناها الجماعه جايين من تونس شقف وكل، ومع جماعه لو ان جي تمشي باش تعاونهم وكل. انا قلت كيفاش هذا الكل، كيفاش ومن بعد الحقيقه بشويه بشويه الحق نتاع ربي السي سعد عاوني برشا. فريمون معناتها كان معناتها فوالا فهمت بالرسمي كيفاش الخدمه اونتر ان رياليزاتور و ان اكتور، معناتها هكا ليشانج ياسر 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 امبورطون. وبشويه بشويه هكا بالانستان معناتها نقول معناتها نقرا سيكونس مثلا ونقول انا ان طونك ياسمين شنو نعمل في السيتواسيون هذيك. باهي ياسمين راهو تتصرف هكا، باهي وعد معناتها البيرسوناج نتاع وعد وكل معناتها كيفاش نجم تتصرف في السيتواسيون هذيك، اسكو فما حاجات ان كومان والا لا، على خاطر بيان سور اي عبد
باش يجيب للبيرسوناج نتاعو معناها حاجه ديفيرونت بارابور الممثل واحد اخر، فهمت؟ على خاطر عنده باجاج نتاعو ايموشنيل اتسيتيرا، فهمت؟ ياسمين، كان نسألك نقول لك شنو هو الحاجه سبيسيال اللي موجوده في وعد اللي خلتك تمشي للدور هذا وتخدموا برشا محبه خاطر ريناه في الدور؟ شوف به برومييرمون لو في اللي وعد عبد تري بارتيكولي، معناها هي تعيش حياتها سوليتير، فريمون سوليتير على الاخر، و تلمون هي سوليتير اللي معناها خاطر ابري تو معناها انا هاني نجم نقول لك انا هوني في لندن عايشه وحدي بريسك، عندي صحابي وعندي وفريمون هكا لي جيست نتاع تعاون في عبد ولا نسخيس، معناها انا ساعات تصير لي نشوف اس دي اف في الشارع ما نعطيوش فلوس على خاطر ما نعرفش هو شنو باش يعمل بيه الفلوس، اما نمشي نشري كرواسون ونجيب له كرواسون، معناها خاطر كي تبدا وحدك حاجتك هكا باللامور نتاع العباد اللي معناتها نسخيس حتى ان سورير نتاع عبد في الشارع، فهمت؟ دونك وعد معناتها اللي يعجبني فيها وحسيت معناها اللي نحن عندنا ديجا الحاجه هذه ان كومان اللي هي معناها تحكي كيفاش العباد اللي بعاد على بلادهم يعيشوا ان فيت اون في تري سوليتير، فهمت؟ و اون بلوس زاده معناها لو في اللي هي تحكي برشا لغات، حسيت اللي معناها عندنا الحاجه هذه ان كوما، ولو في اللي فوالا اي مشكله تصير ديما وعد تحارب معناها ال ساريت با، ديما تلوج وديما كونتر معناها لي زانجوستيس. انا ملي انا صغيره الحاجه هذه عندي منها برشا اللي ما نحملش لي زانجوستيس، فهمت؟ فما برشا حاجات فريمون وعد يظهر لي هذيك علاش العباد حبوها، على خاطر انا حبيتها، ودونك هذيك علاش معناتها نجمت نخدم ونعطي 100% نتاعي، وهذيك علاش جو بونس لو روتور باهي برشا. وي بوزيتيف الروتور اليوم. هي وعد كوراجوز، تحسها فورت معناتها تظهر اللي هي فورت، لكن عندها كوتي اللي هو كاشي. كان لاحظت ما نعرف خدمت الدور دونك مش باش تلاحظ باش تراه. هذا موجود في ياسمين؟ بيان سور موجود في الناس الكل، راهو معناها ليتر هومان إلي كومبلكس. وين انا كي نخدم بيرسوناج ديما نجرب باش نلوج، معناها حتى مريم مثلا، مريم من الاول نشوفها هكا معناتها ريزيرفي وحاشمه وعاقله ومعناتها فما برشا هكا دي كاركتيرستيك نتاع تقول البيرسوناج هذا على روحه. ومن بعد يجيو دي سيكونس، مثلا لا سيكونس هي وراجلها اللي تقول منين جا معناها لا فورس هذه منين جات، فهمت؟ دونك عندي انا باش تخدم معناتها ان بيرسوناج كيما لازمك تخدم ا 360 دوغري كل شيء. ما ينجمش البيرسوناج يبدا كان هكا كوراجو ولا كان حشيم ونايف وكل، لا يلزمك تشوف هكا لي كوتي الكل. ومع وعد باغ اكزومبل معناتها اللي عاوني برشا سي لو في اللي هي الداخل. علاش هي تحب تعاون العباد؟ على خاطر الداخل تحس لا كولبابيليتي نتاع كيفاش ما مشيتش معناتها كي خوها كلمها هي قالت له ما مش باش نعاونك خاطر انا عندي حياتي هوني وانت باش تجي باش تعملي مشاكل، فهمت؟ دونك هذيك علاش هي من بعد فما في اخر سيكونس نشوفوا معناتها هكا اون دولور، على خاطر هي قاعده تحس في الكولبابيليتي الكلها اللي الا ريبريمي قاعده تخرج الكلها، فهمت؟ ليموسيون الكلها كيما ان فولكان، فهمت؟ انا ريماركي سا ديجا. ياسمين، شنو هو اكثر مومون فور عشتوا في التورناج نتاع الحرق؟ هذاك نتاع اخر سيكونس، على خاطر سورتو سيتي با فاسيل. معناها انا bon j'ai eu هكا des pertes ما عمري ما معناتها ما j'ai pas perdu هكا un frère ولا خاطر نحس اللي معناتها je pense اللي الوجيعه هذيك وجيعه ياسر قويه. دونك سي بور سا اللي معناها خدمت برشا باش نجم نوصل حاجه
سبونتاني وناتشوريل وبالرسمي. ميم سي انا عمري ما عشت حاجه كيما هكا، جي اسيي باش نجم نوصل للماكسيموم، نقرب للسنساسيون هذيك. وسيكونس واحده اخرى اللي عجبتني برشا هي نتاع ونحسها قويه زاده نتاع الريستوران، على خاطر هذيك جوستومون راهو كي نقول لك معناها لي زانجوستيس الكل اللي شفتهم انا في حياتي حاولت باش نذكرهم ونحطهم مع بعضهم باش نجم نوصل للسيكونس هذيك. بون انا كيما قلتها برشا مرات هذه انا بيرفكسيونيست شويه، دونك حتى كي نتفرج من بعد وكل ديما نقول كارني عملت وكارني فهمت. اما الحقيقه فرحانه بهم الزوز لي سيكونس هذوكم، وزيد فما دوتر سيكونس معناها مي بون معناها نعرف روحي مازال صغيره ومازال قاعده نتعلم، وان شاء الله معناها افيك لو طون باش نتحسن ونعمل حتى ما خير ان شاء الله. باهي باش نرجع معك في حوار انت في لابريس لهنا ياسمين علاقه بسي لسعد الوسلاتي، تحيه كبيره ليه. قلت la première fois que j'ai rencontré Lasad Ousleti, ce n'était pas pour le rôle de Wad. Lasad Ousleti a vu en moi quelque chose que moi-même je ne voyais pas. شنو هي الحاجه اللي فيك لسعد ياسمين؟ والله ما كنتش عندي كونفيونس انا في روحي، فهمت؟ ما كنتش عندي ثقه. علاش؟ على خاطر انا ما عنديش برشا من اللي خرجت من ايكول دو تياتر. صحيح عملت دي اكسبيريونس، اما دي اكسبيريونس معناتها الرول برينسيبال الوحيد اللي عملته هو في خصوص نتاع سلفاد الجزيري ان 2014 اللي هي اول اكسبيريونس نتاعي. وتوا كي نعاود نتفرج فيها الحقيقه معناتها عندي عامين من ما تفرجتش، على خاطر بون دان كوتي نشوف ليفولوسيون، مي زيد دان كوتي معناها ما نحبش ماذا بيا ما نتفرج فيه، فهمت؟ اما شنو هو لي زيكسبيريونس الكل نتاعي دي زيكسبيريونس صغار، معناها حاجات ابري تو مازال ما كيما بديت. بون سي فري عندي 6 سنين ملي نخدم ونقرا وكل، مي مازلت صغيره. هذاك علاش كي مشيت معناتها كي بديت الاكسبيريونس نتاع الحلقه سورتو معناها من الاول ما كنتش عندي هكا ثقه في روحي نتاع نجم معناتها نجم نعمل حاجه باهيه، فهمت؟ وسي سعد هو بالرسمي معناها شاف هذا الكل، شاف معناها لو ريزولتا اللي من بعد نحن الكلنا ريناه في الحلقه، شافوا من اول مره راني جو بونس، على خاطر سينو امبوسيبل يعطيني دور هذيك، فهمت؟ وبشويه بشويه انا زاده وليت عندي كونفيونس فيه، معناها قلت امبوسيبل معناها مخرج كيما هكا، خاطر عمل مايسترو وزيد نشوف معناها كيفاش قاعد يخدم مع الممثلين وكل، امبوسيبل هو معناتها باش يعطي كونفيونس فيا كان انا ما نجمش نعمل حاجه كيما هكا، فهمت؟ دونك بشويه بشويه فريمون بالاكسبيريونس نتاع الحلقه فهمت برشا حاجات سور موا ميم وزيدا سور مون ترافاي، وبرشا حاجات بدلوا. نجم نقول لك اللي بعد الحلقه vu que وليت عندي اكثر كونفيونس وليو لي بروجي معناها ورا بعضهم، فهمت؟ ديجا باش نسالك على البروجي دونك هذيك علاش معناتها سيتي هكا ان تورنون ونتوا معناها كي نخمم نقول اللي سي سور معناها باش يصيروا دي، خاطر كل مره معناها هكا ستيب صغير معناها بالخطوه معناها كل مره نتعلم حاجه جديده، وكل مره معناها نحس روحي نولي هكا اكثر كونفيونس في روحي، فهمت؟ خاطر مهم انه الممثل اليوم يتوجه معناتها ويكون في كونديسيون مزيانين باش يعطي ما عنده، يعطي البلوس. اي سي هو شوف سي تري امبورطون كيما قلت لك، معناها لا ريلاسيون بين مخرج وممثل مش الممثلين الكل كيف ومش المخرجين الكل كيف راهو معناتها فما ممثلين ما يحبوش ديريكسيون داكتور برشا، يحبوا يخدموا على روحهم، معناها يحبوا وهما يعرفوا كيفاش لازمهم يخدموا وهما يعرفوا معناتها كيفاش البيرسوناج. مي عندي انا سي ان ترافاي ديكيب الكل، مش كان معناتها الفيزيون تاعك نتاع كممثل معناها كيفاش البيرسوناج، فما الفيزيون تاعك، فما الفيزيون تاع المخرج اللي عنده فيزيون زاده جينيرال على المسلسل الكل ولا على الفيلم الكل، فما الكوستيم، فما الماكياج،
فما الديكور معناها ما باش نجم tu crées معناتها هكا امبيونس واتموسفير باش المتفرج ينجم يدخل كيما لازم في التريب هذاك معناها يلزم ترافاي ديكيب كامل دونك عندي انا اي معناها سي تري امبورطون وبيان سور حتى انا نعرف اللي مش المخرجين الكل يخدموا كيف معناها ودونك يلزمك انت زاد ان طونك كاكتور تعرف كيفاش معناها تحط روحك في اي سيتوياسيون فهمت تعرف كيفاش معناتها تولي حتى كان مثلا ما نعرفش فما مخرجين اللي سون بلوس تكنيك فهمت دونك وقتها معناها انت تمشي تسهل فهمت انت تعرف كيفاش وي مي عندي انا اي اكسبيريونس بها خاطر كي عندك هكا برشا ليبرتي تولي معناها تجرب انت تخدم اكثر فهمت باش تلوج اكثر باش عندك اكثر افكار وحاجات معناها ابروبوزي كي مثلا عندك هكا بلوس معناها ديريكسيون بيان تراسي وكل تولي وقتها يلزمك انت او كونترير تعرف كيفاش دوزي معناها بين انت شنو تحب تعمل وزاده الديريكسيون تاع المخرج. باهي نمشي معاك المسلسل ولاد الغول في دور مريم كيفاش كانت التجربه هذه بالنسبه ليك ياسمين؟ باهي مريم سي ان بيرسوناج اللي عندنا معناها قلت دايوغ في الانترفيو نتاع البريس كاتارتيك معناها دون لو سونس او مريم اصغر مني اوكي عمرها 20 في المسلسل ومريم كيفاش ساعات عندها دي رياكسيون مثلا زيده بارابور لراجلها وكيفاش هو ما يحبش يحكي مع عائلته وقاعد يخبي في اللي معناتها اللي هما كتبوا صديق وكل انا ياسمين امبوسيبل نقبل حاجه كيما هكا امبوسيبل فهمت امبوسيبل ديجا كي كنت عمري قد مريم يمكن امبوسيبل نقبلها اما نفهم طفله تحب رجلها ومعناتها عاشت دون دوتر كونديسيون دو في سي نورمال اللي معناها باش تتصرف دون مانيير ديفيرونت فهمت دونك انا عندي حاجات ان كومان زاده مع مريم حاجات اللي صاروا لي قبل معناها مش توا هذيك علاش كي نقول لك كاتارتيك دون لو سونس اللي معناها كي مشيت تعودت قريت السيناريو كي قريت السيناريو وخدمت على البيرسوناج وكل بيان سور رجعت شويه اللي انا شنو كنت وعمري 20 سنه فهمت والحاجات هذوك اللي عشتهم وزاده معناها افيك ليكسبيريونس اللي عندي توا ذكرت الحاجات هذوما وقلت برجوليه اليبوك ما كنتش كيما معناتها كيما توا ما كنتش هكا بالماتوريتي اللي عندي توا دونك سي نورمال اللي عملت دي زيرور وسي نورمال اللي حتى مريم باش تتصرف هكا على خاطر ما عندهاش مازلت صغيره فما حبرش حاجات ما تفهمهمش وهذاك علاش دايوغ نشوفوا بعد ليفولوسيون تاع مريم وكل نشوفوا كيفاش معناها تاخذ ديسيزيون ماهيش باش تطلق معناها ماهيش باش تقعد مع راجلها على خاطر راجلها ماهوش قاعد يتصرف بالكدا معاها فهمت donc le personnage هذا il m'a permis زاده باش نجم on va dire je pardonne شويه اللي عملته انا قبل خاطر ديما عندنا هكا كسونس مش نتاع كولبابيليتي مي تقول علاش تصرفت هكا وعلاش ريغري شويه فهمت وبالبرسوناج هذا فهمت اللي على غالب معناها كنت صغيره الكلنا نعملوا غلط وطون ميو على خاطر سينو راني اليوم مانيش معناتها مانيش كيما انا توا معناها ما عنديش الماتوريتي وما عنديش هكا تصرفات معناها بارابور دي سيتوياسيون اللي معناها au lieu de معناتها فوالا نكسبتي كل شيء او كونترير نعرف كيفاش نتصرف فهمت عملت مصالحه مع الشخصيه قبل ما تدخل التورناج معناتها فهمت هالشخصيه باش نسألك كيفاش كانت المشاركه مع التعامل مع الفنانه شاكره رماح شاكره انا ياسر نحبها دايوغ البارح نحكيو شوف شاكره
ما نعرفش علاش ما نحس معناها شبه لي برشا فهمت عندها برشا سنسيبيليتي وسي كيلكان الا لي بي سور تير على الاخر ديجا انا وشكرا بدينا نخدموا مع بعضنا قبل التورناج على خاطر بدينا مع الكوتشينغ نتاع اللهجه وكل ودي لو بروميير انستون معناها حبيتها اون بليس انا ياسر نحب الاسترولوجي وهي ليون كيما ماماتي دونك سيتي هكا فاسيل باش نشوفها كاينها بالرسمي امي فهمت في الاخر راهو اخر سيكونس نتاع شاكره كيت على خاطر فما دي سيكونس اللي عملناهم مع بعضنا باغ اكزومبل كي هي معناتها كينا وياها من بعد موت بابا في المسلسل فريمون حسيت اللي بالرسمي معايا عبد نحبه برشا ونعرفوا عندي برشا الوغ كو راهو سي با فاسيل خاطر ساعات تخدم مع ممثلين ما عندكش هكا لو رابور هذا وليشانج هكا دينيرجي وكل مي شاكره الي تري جينيروز ومحليها محليها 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 وهذا لاحظناه في الجو نتاعك ياسمين انت وشاكره ظهر حاجه تظهر في ليماج من بعد وي الوغ باش نمشي معاك توا في الانترفيو بارتي نوستالجي ياسمين هات نعرفوا ياسمين بوعبيد وقتاش بدا غرامك بالتمثيل باهي الوغ ما تحكي لي ملي انا صغيره ومعناتها نحب ديما نطلع سور سين ديجا انا صغيره امي وبابا كانوا عندهم حانوت صغير في سميره كلوب باهي وفي سميره كلوب في حمامات فما ديما سور سين معناها يعملوا دي سبيكتاكل ولا يعملوا كي عرفت ستيل دي زيكزيرسيس ولا معناتها حاسيلو يعملوا دي اكتيفيتي فهمت انا عمري عامين ونطلع سور سين ونتبع معناها لي موفمون نتاعهم وكل من بعد وليت نعمل معناتها دي سبيكتاكل دو تياتر في الليسي وفي الكوليج وملي انا صغيره سورتو تغرمت برشا بالتمثيل باري بوتر على خاطر انا نتفرج في الافلام تاع هاري بوتر ديجا نحب برشا لي ليفر ونتفرج في الافلام ومعناتها نحلم باش نبدا معاهم نخدم معاهم ونمشي في الريد كاربت معاهم ونشوف معناها لي بيهايند ذا سينز وكل شيء كل فريمون نذكر معناها اي ايماج نلقاها نتاع لي كوليس ولا نتاع كل شيء معناتها انريجستري على البيسي نتاعي ونقعد نتفرج فيهم وانا عمري 11 سنه حاجه هكا معناها بعد جي انتيغري فوالا كور دو تياتر في ليكول ومن بعد الحقيقه في الليسي اقل شويه على خاطر ماك تعرف معناها قرايه وباك وكل جي ليسي تومبي من بعد مشيت قريت دروا و سامحني في تونس ولا في ايطاليا دغوا قريب؟ لا في ايطاليا انا حتى في تونس قريت في ايكول ايطاليان غادي اللي فما حد يعرفها على خاطر هي دار صغيرونه هكا وفي الليسي نتاعي كنا 5 معناها معناتها في الكلاس نتاعي 5 وفي الليسي الكل 45 معناها اما وي مشيت لايطاليا مشيت لروما ومن بعد معناها حتى قرايتي كي بطلت دروا معناتها مشيت قريت ايكول دو تياتر حتى هذيك عملتها في ايطاليا بون كنت معناتها بين لا بوسيبيليتي هذيك ولا نقرا زاده تمثيل في تونس على خاطر حتى في تونس عندنا دي كور باهين وكل ودايوغ معناتها نشوفوا حتى برشا ممثلين اللي يخرجوا من التياتر ولا من ليكول دو لاكتور دو فاضل جعايبي كلهم معناها سي دو تري تري بونز اكتور اما بون حبيت نكمل الاكسبيريونس نتاعي في ايطاليا على خاطر عشت برشا في تونس حبيت نعيش زاده في ايطاليا وهذيك علاش معناها كملت غادي ومن بعد معناها بالوقت فهمت اللي حبيت زاده نعمل اكسبيريونس واحده اخرى وهذيك علاش جيت لهوني لندن. هذا لونفونس عديتها في تونس ياسمين؟ اي جوسكا الباك معناها باك ومن بعد سي معناتها مشيت والحقيقه بعد وليت نتوحش تونس على الاخر وبريسك عديت معناها لتوا نجي معناتها تري سوفون مينيموم 3-4 مرات في العام نجي معناها ديجا الصيف نقعد شهر ونص
والغالب معناها عائلتي غادي، الجو متاع تونس وحده، الطقس مش نورمال، الماكله، العباد معناها شوف راهو نحن معناها في تونس ديما نتشكيو تونس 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 وديما مشاكل ديما مشاكل. ما راهو كي تمشي لبرا وتمشي تعيش لبرا تفهم قديش محليها تونس، تفهم قديش محليها. انا جدي معناها كانوا توانسه الكل يعملوا اكسبيريونس لبرا وحدهم. طقس انا ما نحكيلكش معناها الطقس شنو في لندن كي تحل معناتها الشباك الصباحه ديبرسيون تعمل، وبرسمي معناتها جوست الطقس اللي في تونس يشانج كل شيء. دونك وي on est très chanceux, très chanceux, ou on s'en rend pas compte. وتو في لندن تقرا ياسمين هكا ولا؟ انا في لندن جيت اوت 2019، وكي جيت على خاطر لقيت اجون هوني في لندن، بديت نعدي في لي كاستينغ. بعد كي كلموني عن الحرقه هبطت جانفي 2019. من بعد بالكوفيد قعدت في تونس حتى كشم سبتمبر 2019. رجعت شويه عاودوا كلموني على ولاد الغول. دونك بوغيت معناتها انا جيت باش نعمل ماستر، اما جوست ما نجمتش معناها نعمل ابليكيشن على خاطر كل مره وين نهبط لتونس، فهمت؟ توا سايي جي ديسيدي انه باش نقعد على خاطر نحب معناتها نقرا نكمل نقرا، وسورتو توا سايي معناها باللي فاكسيناسيون وكل نورمالمون باش يرجعوا يحلوا كل شيء هوني. سورتو خاطر عملنا معناتها ما حبيتش نعمل ابليكيشن على خاطر حتى لي كور كلهم اون لين، وكي تبدا تعمل معناتها ان كور داكتينغ يلزمك معناتها العباد كلي اون لايف، فهمت؟ ما تنجمش تعمل هكا كيما نيمبورت كل سوجي، فهمت؟ دونك ان شاء الله توا بروشينمون نجم كان يقبلوني اون فا فوار ان شاء الله نجم نعمل ماستر ان شاء الله ربي يسهل. كنت كانت صانعه جوك في لندن معناتها عامله اصحاب كذا ما تقلقش؟ اي بون شوف هوني سي با كيما في تونس معناها ديجا لندن كبيره برشا، دونك باش تشوف معناتها صحابك ساعات لازمك تعمل ساعه ونص مترو، فهمت؟ اللي هو برشا، فهمت؟ خاطر مش الناس الكل يسكنوا في فرد زون وكل. عندي برشا صحاب توانسه وني بون مش برشا، كالكوزان مش كيما في باريس معناها فماش برشا توانسه كيما في باريس، اما فوالا كالكوزان داير نشوفهم وكل حتى في رمضان نقعدوا مع بعضنا وكل. سينو فوالا معناتها كلي هوني في لندن فما الجنسيات الكل، معناها عندي صحاب تلاين دي زانديان دي زانغلي دي فرونسي، اما كيما قلت لك سي ديفيسيل انه باش تقعد برشا اون كونتاكت معناها تشوفهم على خاطر سورتو توا بالكورونا برشا راهو، فهمت؟ وبالبريكسيت حاسيلو توا لندن راهو فما برشا موفمون، معناها نشوفوا شنو باش يصير. اسبيرون بيان تكون حاجات باهيه ان شاء الله. ان شاء الله سينو نرجع لتونس. باش رايك ياسمين في الدخلاء اليوم على مهنه التمثيل؟ خاطر مهنه كما ماهيش مهنه سهله، مهنه صعيبه برشا. شنو رايك في الدخلاء اللي ما همش متكونين، خلينا نقولوا لا اكاديميكمون، لا معناتها ما همش عاملين بتاتخ ديكور، جاوا من محض الصدفه ولقاو رواحهم في الدومين هذا؟ شنو رايك؟ باهي شوف انا كي بديت انا بدي مش عامله فورماسيون اوكي. شنو باهي بون انا كنت عامله دي كور دو تياتر، اما سي با باغي معناها فورماسيون تاع 3 سنين مش كيما هكا كور دو تياتر مره في الجمعه في الليسي، فهمت؟ مي انا بدي كي بديت معناها بديت ومنيش ما عنديش اكسبيريونس. دونك عندي انا كان عندك لا سنسيبيليتي وانت معناتها ديجا عندك هكا ان كوتي ارتستيك وكل، نجم حتى معناتها تعمل اكسبيريونس وكل وماكش قاري وماكش معناتها عامل حتى فورماسيون. اما شنو من بعد جو بونس انه سي فوندامونتال باش تعمل فورماسيون اللي كنتي وزيدا اللي باش يتفرجوا فيك اللي كنتي. علاش؟ على خاطر كي تبدا معناها تبدا تخدم وكل ساعات توا مثلا السيكونس اللي حكيتك عليها كينا نلقى الدوسي نتاع اخويا، السيكونس هذيك صعيبه برشا،
من بعد السيكونس هذيك صورت سيكونس واحده اخرى اللي هي ايموشن كومبليتمون ديفيرونت. اما راهو كيت على الاخر على الاخر على الاخر، والانرجي نتاعي طايحه وليتا خايب برشا. باش نجم نرجع عملت دي زيكزيرسيس اللي تعلمتهم في الفورماسيون نتاعي دو ريسبيراسيون. اللي حاجه هذه تنجم تعرف معناتها تعرف كيفاش تعملها كي عملت فورماسيون، فهمت؟ دونك عندي انا سي تري امبورطون اللي تعمل فورماسيون. بعد كيما قلت لك كان عبد عنده سنسيبيليتي، تو مثلا فما ممثل معانا في ولاد الغول اسمه يوسف مكسي، عمره ما عمل فورماسيون ولا حتى شيء، اما تبارك الله عليه معناها الى دو بوتونسيال. وقلت له امشي اعمل فورماسيون باش هكا البوتونسيال هذيك تزيد حتى انت تو لو ديكوفر، على خاطر كي تعمل فورماسيون tu expérimentes برشا حاجات سورتو في المسرح معناها tu as la possibilité انه تعمل ادوار معناها اللي هما ما عندهم حتى هكا علاقه مع انت شنو ان طونك عبد، فهمت؟ مالوغوزمون في تونس تري سوفون، وانا حاجه هذه ما تعجبنيش جمله، اللي اون فوا تري سوفون دي اكتور اللي هما ما همش دي زاكتور. ساعات فما دي زاكتور معناها اللي هما عندهم باك جراوند واحد اخر وعندهم جوستومون سنسيبيليتي هذيك. مثلا عزة سليمان انا تعجبني برشا على خاطر حتى كان هي ماهيش ممثله على باز ديجا قرات خاطر الا في دي كور وكل، ومعناتها مش كي بديتها من بعد الا في دي كور، وزيدا الا مونطري اللي عندها سنسيبيليتي بالرسمي معناها. اما فما دوطخ اكتور ما عندهمش سنسيبيليتي هذه، وكي تحط ان اكتور جوست على خاطر وجهه وكل ساعات ما يعطيش حاجه باهيه. وهذيك علاش في تونس ديما نقعدوا في فرد نيفو اوليو دو نطلعوا نيفو، نقعدوا ديما في فرد نيفو، اي سا سي دوماج، سي فريمون دوماج. انا قبل ما نعمل حاجه في التلفزه معناتها عملت 4 سنين ونص خدمه معناها قبل ما نعمل حاجه في التلفزه في تونس، فهمت؟ Donc c'est une responsabilité عندي انا، و جو بونس اللي معناها زيد سي اون ريسبونسابيلتي نتاع لي برودكسيون نتاع المخرجين اللي ما عادش لازمهم يختاروا سولمون على خاطر الانستغرام وعلى خاطر دوتر كونديسيون مش التمثيل. وي وي ياسمين، اسكو تميل للكوميديا كما تميل للدراما ولا لا؟ شنو بون انا اكثر دراما الحقيقه، على خاطر زيد الفورماسيون نتاعي كانت اكثر دراما. ماذا بيا على خاطر نحب نعمل حاجات اللي عمري ما عملتهم، نحب نعمل دي زيكسبيريونس جدد ونخرج من الزون دو كونفور نتاعي. نخاف منها شويه كما قلت لك على خاطر معناها حاجه جديده، اما كيما جي ديسيدي انه باش نجي نعيش هوني في لندن باش نخرج من الزون دو كونفور نتاعي. ان شاء الله نهار اخر نعمل حاجه في الكوميديا نجم معناها نخرج من الزون دو كونفور نتاعي في التمثيل. ان شاء الله راوك في عمل كوميدي كذلك. سينو ياسمين، شنو هي رسالتك للشباب اليوم اللي يطمح بوتيتر باش يعمل هكا اون كارير في التمثيل في المسرح؟ شنو هي رسالتك ليه؟ اول حاجه كان تحسوا من الداخل فريمون، خاطر لازمك تحس في قلبك اللي تحب الخدمه هذه، خاطر ماهيش خدمه سهله. العباد يشوفوا كان فريمون، وحاجه اللي ديما انا نقولها، يشوفوا كان الكوتي المحليه نتاع لي زانترفيو نتاع لي شوتينغ نتاع انت في التلفزه نتاع راهو هذيك فريمون 15% نتاع الخدمه بالرسمي. معناها كي نقول لك فما برشا ديسيبسيون، ويلزمك تبدا عبد قوي باش نجم ساعات معناها يلزمك ان فيت انت جوست عينك باش تقعد في الفرش وتبكي على خاطر عندك 6 اشهر ماكش قاعد تخدم، وليه يلزمك تقوم وتمشي تعدي كاستينغ وتضحك ومحليك، فهمت؟ دونك سي ان ترافاي تري كومبليكي، ودونك يلزمك فريمون عندك تحس معناها اللي ما تنجمش تعمل حتى شيء ابار التمثيل معناها، فهمت؟ دونك يلزمك ديجا تفهم اسكو بالرسمي انت تحب تعمل الخدمه هذه. دو كيما قلت لك يلزمك تعمل فورماسيون خاطر سي تري امبورطون. دو 3 زيدا معناها ما تنجمش انت تقعد في الدار وتستنى يجيك كاستينغ. انا ملي انا صغيره، ملي عمري 15 راهو معناتها ملي انا في الليسي
ونمشي في لي جروب الكل، ونجوتي في لي اسيستون الكل، ونبعث تصاور بارتو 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 بارتو، باش بشويه بشويه وليت عندي هكا ان ريزو، فهمت؟ كيف كيف في ايطاليا معناها مشيت عملت دي ورك شوب، من الورك شوب تعرفت على عبيد، بعد عملت ابليكيشن باش ندخل في ايكول دو تياتر، من الابليكيشن هذيك معناها جيني اجون، معناها بشويه بشويه هكا كل حاجه تهزك حاجه اخرى، فهمت؟ اما انت كان تقعد قاعد راهو مش باش يجيك هكا مسمي حاجه معناها، فهمت؟ دونك هذيك علاش هذيك حاجه ياسر امبورطونت انه معناها تعمل تخدم وتلي زاد بدنك بمخك ديما كونسونطري ديما على لوبجيكتيف، وشنو اخر، وعمرك ما تسمع لا في دي زوتر، عمرك ما تسمع شنو راهو. انا حتى عيلتي من الاول كي نقول لهم نحب نمثل معناتها لي امبوسيبل، قالوا لي باهي تحب تبطل دروا ما يسالش، اما باش تمشي تقرا حاجه اخرى. عملت راهو كي من بعد ما عملت خصوص عملت عام كوميونيكاسيون معناها، خاطر عيلتي امبوسيبل. توا كي نقول لك معناها بابا اكثر واحد فرحان بخدمتي وباللي ريزولتا نتاعي معناها فان نمبر 1، اما من الاول وحدي في كل شيء. من الاول بوك ياسمين عاود لي سامحني، il était contre من الاول انك تدخل على الاخر ما نجمش نقول على الاخر. هو شنو علاش؟ على خاطر بابا كي كان صغير كان يكور في الجيسكا، ومعناتها كان فريمون il avait vraiment du potentiel. اما à l'époque c'était pas facile، مش كيما توا معناها، وسورتو ما كانش عنده فوالا عبيد يعاونوا ويعطيو هكا دي كونساي وكل، وما كملش وهذيك علاش يمكن زيدا كان يخاف كان معناها باش ندخل في حاجه كيما هكا ومن بعد يجيوني دي ديسيبسيون، يمكن كيف هو جاو دي ديسيبسيون ما نعرفش، فهمت؟ اما توا معناها avec le temps ديما نذكر معناها on a eu برشا دي discussions par rapport à ça، نقول له راهو بابا ريت كيفاش انت معناها بالوقت ندمت وقلت كارني معناها كملت وكل وشديت صحيح. انا ما نجمش توا معناها عندي نحس حاجه في قلبي ما نتبعش معناها الباسيون نتاعي، فهمت؟ دونك بشويه بشويه فهم. تعرف وقتاش بعد ما تفرج في اول فيلم نتاعي وقتها بدا يفهم وافيك لو طون توا بعد المسلسلات الوغ لا هو ولا المانجر نتاعي ليميت بالرسمي. ياسمين والله كلي فريمون اي حاجه معناها مثلا نقرا دي كومونتير خاطر ما فماش كان الباهي، فما زيد دي كومونتير خايبين ساعات نمشي نطلب ونقول له با قريت ودرا شنيا، يقول لي ما يهمكش انت عندك اوبجيكتيف لازم تتبع الاوبجيكتيف نتاعك، ما يهمكش من لي كومونتير، فهمت؟ وهذيك علاش قاعد يعاون فيا برشا هو وامي الحقيقه معناها الزوز شاكان ا سا مانيير. جو سي با كيسكو جو فري سانز او. يظهر الناس الكل كيف معناها الناس الكل العائله اول حاجه معناها لو بلوس امبورطون، اما فوالا دون مون كا بالرسمي نحبهم برشا ونشكرهم برشا pour tout ce qu'ils ont fait jusqu'à maintenant pour moi. اكثر حاجه تنجم تعملها لهم باش تخليهم هما ديما فخورين بيك انك ديما ناجحه ياسمين، وهذا يظهر لي هما فرحانين بيك برشا وربي يفضلهم لك ياسمين. يعيشك. سينو نوصل معك الختام قهوه اون ليني. فرحان برشا لقبولك الدعوه ساعه ياسمين بوعبيد. الانترفيو سيتي سامباتيك معاك، خفيف برشا. عايشك. شكرا ليك. نخلي لك كلمه الختام اللي كنتي وشنو هما لي بروجي بروشان بوتيتر البوبليك نتاعك. باهي انا توا كيما قلت نحب نعمل ماستر على خاطر نحب معناها سامحني نحب
جيفولو وكل ان شاء الله فما هكا كيلكو بروجي بون ما نحكيش برشا انا على البروجي نتاعي وكل على خاطر قبل ما يصيروا ما نحبش معناها نقعد نحكي برشا فيهم فهمت اما فوالا ان شاء الله معناها فما حاجات باهيين باش يصيروا وكي كي باش يصيروا الحاجات هذوما ان شاء الله نعاودوا نعملوا انترفيو مع بعضنا باش نجم نحكي لك اكثر. بليزير تشرفني برشا ميرسي بوكو. ميرسي بوكو يعيشك هاي. عايش بسلامة. Je t'embrasse, bye bye.